شلون شعوركم؟ مستعدين للامتحان؟ العيال كبرت. هستوني دست على هاي وبدا التصوير. هذا من هو؟ هذا استاذ علي وهاي عسوله. يا هلا، شلونكم؟ انت هلا؟ اني هلا؟ اني هلا وهي هلا. هلا. ورجعت لكم بعد مرور سنتين كاملة انا ما ناشر vlog. اعرف هواي ناس مشتاقت لي. صراحة راح تقولون ليش اختفيت؟ ليش استاذ علي وين كنت؟ عامة عسول ايش قالت لي؟ قالت لي خالو ليش ما نسوي vlog باليوتيوب؟ قلت لها والله فكرة حلوة، صار فترة كلش هواي ما مسوي، يعني مو مصورين vlog. فقلت لها افتحي كاميرا، كانت تقول لي خالو هنا انت شو بس صافنه؟ انت قاعد تحكي. ها، فعسوله قالت لي خالو ليش ما نصور؟ قلت لها يلا جيب، كانت تقول بالمطبخ، قلت لها اي بالمطبخ، وراسا فتحنا كاميرا هسه وقاعد نصور اول vlog لكم. فانتظروا أول الاحداث. يوم؟ اول يوم شنو؟ ايه الهدف من الفيديو ده؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك. لا، هو يوم. شنو؟ باعوا، راح اخذكم جولة كلش تخبل بهذا اليوم والايام اللي راح تجي ان شاء الله. انا اول يوم عندي باكر ان شاء الله عندنا امتحانات مال نصف السنة. احنا راح اخذكم جولة. عسوله نعم، بدأت امتحاناتي من وقت؟ من يوم الاحد. يا الاحد فات؟ ها؟ لا، من يوم ايه. الثلاثاء. من يوم ثلاثاء. الثلاثاء. من يوم الثلاثاء عسوله بدأت امتحاناتي. راح تسالون ليش؟ عسوله صارت هسه ثاني متوسط. عندي يمكن 10 اخر تصوير صورناه vlog من عسوله كانت خامس ابتدائي. لا. خامس حفلة ابتدائي. السادس. اه صدق، بحفلة السادس، بحفلة السادس عسوله صورناها. فانا ايش راح اقول لكم؟ اني نخليهم بهذا ال vlog، ولا تنسون ال like، subscribe مو، وتعليق حلو و share. فهسه انطلقوا بيومي شلون راح يكون. يلا bye bye، مو تروحون ال bye bye. ظلوا ظلوا. ظلوا. الفيديو حتى يلا. يوصلكم كل شيء جديد. طبعا هسه طلعت اني حتى ادور على شغلات مال زكريا، فخليكم وياي، راح اخذكم جولة تجنن من خلال ال vlog اليوتيوب. خليكم وياي. طبعا من ضمن ال vlog لازم شو اروح هسه انا اجيب؟ لازم اروح اجيب شغلات مال برياني. ليش؟ لان يوم الاثنين عندنا امتحانات. هاي النقطة. النقطة الثانية علي العزيمة. هسه حاليا بدينا نصور الاشياء اللي راح ناخذها من زكريا. عبود شوف ذني. حاليا قاعد نفتر على شغلات زكريا انا عبودي. ابو صديق اللي يطلع وياي. طبعا وصلت للبيت ولقيت هاي البزونه الحلوة. هلا، شلونك؟ شوف ايش قد حلوة. قاعدة على السيارة. ناخذ صوره. وهسه خالد جاي يسوي mix mix mix، يخلط يعني. يلا. وهسه قاعدين نسوي احنا الزردة مال زكريا. سولة صارت كبيرة. وهسه حاليا جهاننا كملوا للزكريا. هاي مريم، تعال جوجو، وهاي جوجو، وين ليونه؟ وبقت على السولة. وش راح نقول؟ يا زكريا أو علي كل سنة كل عام تطلع صينية. عافية. وهسه هاي مالتنا الصينية مال زكريا سويناها، وهذا أنا موجود. وهاي الترتيب مالتنا. شلونكم جماعة اليوتيوب؟ هذا الترتيب مالتنا اللي يجنن. ها جوجو شلونك؟ زينين. مريم شلونك؟ زينين. فجماعة اليوتيوب انتم جدا محظوظين، اخذتكم جولة ب vlog يخبل، شو تقولين جوجو؟ إيه. كلش يخبل، وانتظر ال vlog ينزل، ولا تنسون ال like، اشتراك، subscribe، ويعلقون. like. علقوا لا. وهاي بنت اخويا لولو، هلا. طبعا اكثر وحده خربت صينية زكريا. هاك ليش خربت الصينية؟ ليش خربت الصينية؟ ليش خربت الصينية؟ ها؟ شو قلت تساعدوني؟ ما حد يساعدك. طبعا هنا جمعوا الجهال. هلا. هلا. هلا هلا. هلا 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 هلا. زكريا سعيدة. واليوم سوينا صينية زكريا. وهسه حاليا انا راح اروح للامتحان وراح اروح للمدرسة ونصوركم اجواء المدرسة. ادري متونسين على ال vlog اليوم. وحاليا طالعين رايحين للمدرسة. والله العظيم متحمس لاول vlog صار بعد يمكن سنتين، يلا سويت هذا ال vlog. حاليا وصلنا للمدرسة، وتعال اشوفكم الاصطفاف شلون يصير. راح يدخلون القاعات. اليوم شنو؟ رايحين وين ست؟ للمركز؟ قاعة 9. رايحين للقاعات الامتحانية. طلعت بالياي؟ طلعين؟ بال vlog؟ هاي vlog على اليوتيوب. هاي ست نضال، نورة ست نضال. هسه رايحين للقاعة الامتحانية، انا وست نضال. وين رقم 9؟ ست افراح. رقم 9 وين؟ وين رقم 9 ست افراح؟ وين ست افراح وياي؟ سؤال ست افراح. يا قاعة ست افراح. 5. واخيرا لقينا قاعاتنا. وهسه طلعنا من القاعة الامتحانية، الطلاب مجاوبين. راح عشان نشوف شو الامتحانات. يعني استراحات وياي. ورقوة. انت دائما كل بداية امتحان شو تقولين؟ امتحانات شنو هي؟ شدة. صح؟ ايوه. وهذا شاي من ايد ست رقية، هو ما ابي بس راح اسوي قدام هيك. يوم الغداء على المديرة وعلى سيدة يلا مو؟ ست وسن، ست وسن. ست وسن حتى لا ننساها. شو مسوين؟ بعدين شو؟ هو شنو غدا تشرحين لنا؟ لا ما اشرح. ليش؟ ما طلعت انا وين الشرح ينشاف؟ اخر يوم الامتحانات كان على المديرة الغداء وعلى سيد اياد وعلى ست وسن ما ننساها. اليوم الغداء على ست مهدية وسيد اياد وست وسن. عدلها بديها. ما بس فتت. هاي هنا يمك خليك حاضر. هي مش من هناك، اي رتبيها هسه حلو الصير. عاشت ايدك سيد حبيبي، عاشت ايدك. ايدك حبيبي استاذ عدل. والله صراحة رفعت راس. لا صدق. لا خدمتكم انا حلو أستاذ راحت عدل. لك، حلو راحت لك. شوفي حتى البزونة كنت تعي تعي تعي. هلا هلا هلا. تعي تعي وينك؟ يابا هاي بعد المعركة انغلط على الصينية وبعد اكو صياني 5 ذيك الغرفة. ورجعنا البيت، وصلنا لنهاية ال vlog، وحبيت اقول لكم لا تنسون ال like، ال subscribe، وتعليق حلو، وبعد كل شيء تسووه حلو من يومكم. تعبت وهسه راح اروح انام وخلص اسبوع كامل من الامتحانات، فحبيت اقول لكم bye bye.